أهلا بيكم يا أصحابي في قناة الياسمين للأطفال. تعالوا النهاردة نعرف بعض المعلومات عن القطط وإزاي نقدر نهتم بيها. القطط يا أصحابي من الحيوانات الأليفة اللي بنحب نربيها في البيت، والقطط ليها صفات جميلة زي إنها نظيفة وطيبة وبتحب اللعب، وكمان هي من الحيوانات اللي بتتعلم بسرعة. بالنسبة للأكل اللي بتحبه القطط وبيكون مفيد ليها، اللحوم المطبوخة أو المقلية، ولازم نقدمه للقطط مستوي، ما ينفعش نقدم لهم لحوم نية، لأن اللحوم النية هتخليها شرسة وكمان هتجيب لها الأمراض. وأفضل أنواع الأكل اللي بتحبه القطط اللحوم البيضة زي لحم الدجاج والأرانب والأسماك، بنقدمه لهم مسلوق أو مشوي، المهم يكون مستوي. كمان يا أصحابي الحليب مهم جدا ليهم، خصوصا وهي لسه صغيرة وفي الشهور الأولى من حياتها، أو في حالة إن هي مصابة بمرض في معدتها، فبيبقى خفيف على معدتها وبتخف بسرعة. وكمان يا أصحابي لما نيجي نقدم الطبق للقطة بتاعتنا ما نبقاش مليين الطبق قوي، لأن القطط طول ما في أكل في الطبق بيفضلوا ياكلوا لحد ما يخلصوه، وده ممكن يسبب لهم أمراض في جسمهم بسبب زيادة الأكل. والقطط يا أصحابي بتحب اللعب قوي، عشان كده لازم نوفر لهم بعض الألعاب زي السلاسل والأكياس الفاضية والمكعبات والكور الصوف. مهم قوي إن احنا ننوع في الألعاب عشان القطط ما تحسش بالملل. وكمان يا أصحابي القطط بطبيعتها بتحب النظافة، بس الأفضل إن احنا نمشط شعرها دايما ونغسل جسمها وشعرها بالشامبو الخاص بيها. ولازم كمان نطعم القطط بتاعتنا كل فترة عشان ما تصابش بالأمراض. وللقطط أنواع كتير زي القط الشيرازي والقط الحبشي والقط البريطاني، وكل نوع بيختلف في صفاته عن النوع التاني، عشان كده لازم نعرف معلومات عن النوع اللي هنشتريه من بياع الحيوانات الأليفة عشان نعرف نتعامل معاها كويس ونعرف طبيعتها. وممكن كمان نطلع على المعلومات دي من الكتب أو من الإنترنت عشان نعرف نربيها ونتعامل معاها. وبكده يا أصحابي اتعرفنا مع بعض عن القطط وكيفية الاهتمام بيها، ولنا لقاء آخر مع معلومة جديدة.